تنصور لك ايمان الفيديو، طاح لي التليفون 10 المرات. بغيت نوريك واحد القضيه. يعني يلا نغسلها دابا من الشميطه يا لاله، نغسل دابا هذه من القهوه. يلا خويتها باش نغسلها. قلت نوريك دابا هذه مثلا عندنا حنا ما كتحلش هاد اللعيبة هذه، ما كتحلش. ها يعني واخا تغير تخطي ما كتحلش. OK، mais كاينه واحد القضية اللي انا sûre، لحقاش كاين بحال دابا بحال هادو كاينين ما كيتحلوش، كاين اللي كيتحلوا. بالنسبة لرشيده قالت كي ندير نحلها، كتجيبي شي حاجة وديري سفود هنا وتخشي وتحلي هادي. D'accord، هادي ما كتحلش، هادي مكوليه. كاين واحد القضية واحدة اخرى اللي انا عارفاها، ما عرفتش واش نتوما عارفينها. هادي كتحل، هادي ديما انا كنحلها، تنقيها، كتحيدوا هادي، كتحيد هادي بسهوله، كتنقيو لداخل. هي من الاحسن كما قالت رشيده ديري جافيل، ولكن جافيل من الاحسن تحليها باش تغسل لك مزيان. ها كتغسلوا هادي مزيان، كتغسلوا هادي من الداخل. هذه معلومة واحدة اخرى. خلاص من هنا راه باقا ما مغسولاش البنات، ها حليتها وانا نتفكركم. المهم اللي ما كتحليش هادي حاولي حل هادي، اللي كتحلي هادي وهادي مزيان. المهم هادي ما كتحلش، انا عندي عييت فيها ما كتحلش. فهذيك اللي كتعدي في المغرب كتحل، هادي لا. وللافاده يدي يعمروا قهوه.